السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طارق الطيب. هنبدأ معاكم إن شاء الله تعالى سلسلة جديدة بتتكلم عن كل شيء يخص ميكانيكا السيارات بشكل علمي وبشكل نظري إن شاء الله تعالى. أول حاجة فكرت أشرحها هي كيف يعمل المحرك، يعني موتور عربية بيشتغل إزاي. طبعا هنشرح أول حاجة عن أجزاء الموتور، هنعرف المحرك متكون من إيه، وهنعرف أسماء القطع الميكانيكية. اتنين، هنعرف مبدأ عمل المحرك، يعني هنعرف الفكرة الأساسية الموتور بيشتغل عليها، وأي موتور بنزين بيشتغل إزاي، هو نفس المبدأ. لو عرفت الجزئية دي، عرفت المبدأ ده، عرفت كل المواتير اللي في الدنيا كلها بتشتغل إزاي. هي بتشتغل على مبدأ واحد. طبعا موتور الديزل والبنزين بيشتغل بنفس المبدأ بس بفرق طريقة الإشعال، لكن احنا كل شرحنا هيبقى على الموتور البنزين. تمام. وأخيرا طبعا هنشرح الموتور بيشتغل إزاي، يعني هنعرف الأجزاء الميكانيكية أسمائها إيه ونتعرف عليها، هنعرف مبدأ العمل ونسبة الخلط، وهنعرف إزاي الموتور بيشتغل وإزاي الأجزاء الميكانيكية دي بتشتغل مع بعض. واحد، الصوابات. الشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده اسمه الصباب. طبعا هو اسمه صباب بالبلدي. الاسم الحقيقي بتاعه أو اسم العلمي بتاعه اسمه صمام، بالإنجليزي اسمه فالفز. لما تسمع عربية واحد بيقول لك العربية دي 16 فالف، يعني 16 صباب، هو ده الصباب. المقصود بالفالف هو ده الفالف. تمام. ده السبرينج بتاعه اللي هو السوستة اللي هي المسؤولة عن غلق الصباب. طبعا احنا في الصبابات عندنا نوعين في اي موتور بنزين، ديزل او بنزين. اي صباب العادم اللي هو الاكزوست فالف، وصباب السحب اللي هو اسمه انتيك فالف. صباب السحب الانتيك فالف المسؤول عن دخول المزيج او الخليط، وصباب اكزوست فالف اللي هو العادم المسؤول عن خروج العادم. الصباب ده مغلق بتلقاء نفسه، يعني السوستة هي اللي بتخلي الصباب يقفل. الصباب بيفتح عن طريق ضغط الكام عليه. هنعرف دلوقتي بقية الأجزاء كلها، بس لازم أشرح لك الصباب ده إزاي بيشتغل، عشان لما أجي أشرح الموتور تبقى أنت واخد الصورة كاملة وعارف كل جزء بيشتغل إزاي. الصباب ده بيتقفل عن طريق السوستة. السوستة هي المسؤولة عن غلق الصباب. المسؤول عن فتح الصباب الكامة بتضغط على الصباب من فوق، طبعا بشكل مباشر او عن طريق وصلات، مش مشكلة بازاي، بس المهم هي الكامة المسؤولة عن فتح الصباب، والمسؤول عن غلق الصباب هو السوستة او السبرينج او الزنبرة. تاني جزء معانا هو شمعات الاحتراق او البوجيهات، او بالانجليزي اسمها سبارك بلاج. شمعات الاحتراق هي وظيفتها ان هي تطلع شرارة في الجزء ده. شايف الجزء ده؟ الجزء ده بيطلع من هنا شرارة لغاية الأرضي. كل جسم البوجي ده أرضي، طبعا أيا كان شكله إيه، واحد شمعة أو اتنين شمعة أو تلاتة شمعة مش فارقة، أما كله بيشتغل بنفس الطريقة، إن هو ده الجسم ده الأرضي، والحتة الصغيرة دي هي الكهرباء. هو ده المكان الوحيد اللي بيطلع منه كهرباء. الشرارة بتنط طبعا فولت عالي جدا، يعني من 24,000 تقريبا، بعض العربيات بيبقى أكتر من كده. الشرارة بتنط من المنطقة دي لهنا وبتخلي البنزين اللي جوه السلندر يولع. تالت حاجة معانا البستم باللغة العامية، أو البستن بالإنجليزي، أو المكبس باللغة العربية. الجزء ده بيبقى داخل متصل في السلندر. هنشوف السلندر دلوقتي. ده اسمه دراع البستم. اللومة دي هي بتتفك من هنا عشان تثبت على الكرنك. التلات فتحات دول مكان ما بيركب الشمبر. طبعا في اتنين ضغط وواحد زيت. المقصود بشمبر الزيت هو الشمبر المسؤول عن تزييت البستم وتزييت السلندر من الداخل. والشمبرين دول شمبرين ضغط، هو الشمبرين المسؤولين عن منع الضغط، يعني يمنع الضغط انه يهرب من غرفة الحريق. تمام. شمبرين ضغط بيمنعوا هروب الضغط، وشمبر زيت وظيفته ان هو يزيت البستم ويزيت السلندر. رابع جزء معانا هو الشمبر ذات نفسه. طبعا احنا شفنا الشمبر في البستم، بس هنشوف الشمبر كده لوحده. ثلاث قطع شنابر عبارة عن شمبرين ضغط. طبعا الشمبر ده الكروم او الواحد اللي هو لونه فاتح ده بيبقى فوق في التوب، تحت منه الشمبر الغامق ده، وتالت شمبر اللي هو شمبر الزيت. لما تشوف سوست كده والشنابر الرفيعه ده كده شمبر الزيت. هنا شمبر الضغط، شمبر الزيت. طبعا هو بالترتيب زي ما انتم شايفينه كده، في علامه توب اهي. طبعا ده اتجاه تركيب الشمبر. سادس حاجه معانا هي الكرانك، كرانك شافت. وظيفة عمود الكرانك ده إن هو يحول الحركة الترددية بتاعة البستم إلى حركة دورانية. بعد الكرانك بقى عندنا البلوك اللي هي حاوية الكرنك وحاوية البستم في قلب منها. شايفين الدوائر دي؟ لما واحد يقول لك عربيتك كام سلندر تقول له 4 سلندر، واحد يقول لك لا عربيتي 6 سلندر، واحد تاني يقول لك 8 سلندر. ايه هو السلندر؟ السلندر الدوائر دي. شايف الدايرة دي؟ هو ده السلندر، هو المكان اللي بيحوي البستم. يعني البستم طالع نازل فين؟ طالع نازل في السلندر. بالبلدي بيسموه شميز او قميص. هو ده المكان. طبعا في كذا شكل عشان الصورة توضح. هي الدوائر دي القمصان.
او الشمايز او السلندرات. هو ده السلندر، الدوائر الكبيره دي. ناخد شكل كمان، الشكل ده 6 سلندر على شكل حرف في، تمام، ب3 من هنا و3 الناحيه التانيه. اخر قطعه معانا هي عمود الكامه. طبعا عمود الكامه بيجي شكله حسب كميه الصباط الموجوده، حسب تصميم الموتور متصمم ازاي. طبعا الجزء ده اسمه عمود الكامه، هي دي الكامه. الكامه دي هي وظيفتها ان هي تفتح الصباب بدورانها، هي بتلف على محورها، فالنتوء ده لما يجي على الصباب بيضغط على الصباب، فالصباب بيفتح، سواء اللي كان صواب السحب الانتيك فالف، او سواء اللي كان صواب العادم اللي هو صواب اكزوست فالف. يعني بعض العربيات بيبقى فيها 2 عمود كامه، وبعض العربيات بيبقى فيها عمود كامه واحد. اغلب العربيات اللي فيها 2 عمود كامه بتبقى العربيه 16 صباب، واغلب العربيات اللي بيبقى فيها كامه واحده، عمود كامه واحد، بيبقى العربيه فيها 8 صبابات. وبعض الاحيان بيبقى عمود كامه فيها 12 صباب، وده شكل تاني لعمود الكامه. وده العربيه دي 16 صباب، لو عديت كده 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 الجنب ده و8 الناحيه التانيه. يبقى عندي كده عندنا مثلا ده يبقى عمود الاكزوست فالف، وهنا عندنا الانتيك فالف. عمود كامه بيحرك صوابات العادم، وعمود كامه تاني بيحرك صوابات السحب، يعني واحد مسؤول للعادم وواحد مسؤول للسحب. بعد ما اتعرفنا على الاجزاء الميكانيكيه للموتور، تعال بقى نعرف مبدأ عمل الموتور. مبدأ عمل الموتور بسيط جدا، ركز معايا بقى في الحتة دي. الموتور، أي موتور محرك احتراق داخلي، بيعمل 4 حركات أساسية. 4 حركات يعني 4 أشواط أساسية. شوط الانتيك اللي هو شوط السحب، أنا هقولهم لك بالترتيب، يعني الشوط ده ورا الشوط ده، مفيش شوط بيسبق التاني، هما 4 أشواط بيمشوا ورا بعض. أول شوط اسمه شوط السحب اللي هو انتيك، بعد كده الكمبريشن اللي هو الضغط، بعد الكمبريشن الباور اللي هو القدرة أو الحريق اللي هو الباور، بعد كده الشوط العادم او الاكزوست اللي هو الشوط اللي بيخرج العادم. طبعا اي حريق بينتج عنه عادم او بينتج عنه غازات، فبعد الشوط الحريق في عندي الشوط العادم. نتفرج بقى على الفيديو ده. طبعا الفيديو ده مش بتاعي، الفيديو ده انا دورت عليه لقيته في اليوتيوب، هسيب لكم الرابط بتاعه لو حد حب يتفرج على الفيديو بشكل كامل. طبعا انا مش هعرض الفيديو كله، هعرض بس الاجزاء المهمه اللي بتدعم الشرح بتاعي. هنا بقى نتعرف على اجزاء، نعيد بقى الاجزاء الميكانيكيه تاني مره مع الشرح. طبعا عندي هنا الانتيك فالف اللي هو صمام السحب، تمام، وعندي هنا الاكزوست فالف اللي هو الصمام العادم، وعندي هنا سبارك بلوج اللي هي شمعة الاحتراق، عندي هنا البستم كون منه الثلاث شنابر زي ما قلنا، شمبرين الضغط وشمبر الزيت، تمام. عندي هنا دراع البستم اللي متصل بعمود الكرنك، عندي هنا البلوكة دي كده وكده، دي البلوكة طبعا دي بتحوي ممرات للمية وبتحوي ممرات للزيت. طبعا زي ما قلنا البستم ده بيتحرك حركة ترددية هبوطا ونزولا، يعني طالع نازل. طبعا البلوكة دي بتحوي ممرات للمية عشان هنا بيحصل حريق، فالحريق ده بيولد حرارة، فالحرارة محتاجة تبريد. لو ما بردناش الاجزاء الميكانيكيه دي هتسيح على بعضها. في عندي 2 كومبريشن رينج، وعندي اويل رينج يعني 2 شمبر ضغط، وعندي 1 شمبر زيت. شمبر الزيت ده وظيفته ان هو يزيت الجزء ده، الاحتكاك ده ما بين البستم والسلندر. وشمبرين الضغط وظيفته ان هم يحجزوا الضغط الموجود هنا في المنطقه دي. طبعا هنا ضغط عالي جدا بيحصل نتيجه الحريق بتاع البنزين، فهو بيحجز الضغط اللي صادر في المنطقه دي. طبعا عمود الكرنك ده هو عمود الكرنك، بس ده هم يعني الفيديو عارف يشرح على بستم واحد بس. طبعا عمود الكرنك بيبقى فيه اكتر من بستم، بيبقى فيه 4 حسب تصميمه، بس على الاغلب بيبقى 4. طبعا ممكن اكتر، ممكن 6، ممكن 8. هنا عمود الكرنك متصل فيه دراع البستم. طبعا احنا قلنا الكرنك بيحول حركه البستم التردديه الى حركه دورانيه، حول الحركه الدورانيه بيدي الحركه لبقيه اجزاء الموتور. طبعا زي ما انتم شايفين كده، حركه تردديه بيحولها حركه دورانيه. نيجي بقى هنا على مبدأ عمل الموتور، ركز بقى معايا. هنا بقى بيبتدي شوط السحب. شوط السحب بيبتدي من النقطة دي، من أعلى نقطة ليه. أعلى نقطة في البسم اختصارا احنا بنسميها تي دي سي، معناها يعني توب ديد سنتر، يعني النقطة الميتة العليا، يعني أعلى منطقة يقدر يوصل لها البستم. البستم بيبقى في المنطقة دي، بيبتدي ينزل. أول ما يبتدي ينزل صباب انتيك فالف بيبتدي يفتح، وهو بيكمل بيفتح بشكل كامل. طبعا لسه ما بينزل هنا بيعمل فاكيوم، بيعمل شفط، فبيجبر الهواء والبنزين ان هم يعدوا من المنطقه دي، والخليط بيتوزع في المكان ده. الفاكيوم اللي بيحصل هنا بيجبر الهواء والبنزين ان هم يخشوا في المنطقه ديت. صمام العادم مقفول وصمام السحب مفتوح، والبستم بيطلع من النقطه الميته العليا، بيبتدي نزولا وبيعمل فاكيوم هنا بيشفط الهواء والبنزين في المكان دوت. بعد شوط السحب
طبعا هو المزيج كده سحب هواء وبنزين. هيبتدي بقى الشوط الكمبريشن او شوط الضغط، هيبتدي البستم من اخفض منطقه ليه اللي هي اختصارا بنسميها البي دي سي اللي هي باتم ديد سنتر او النقطه الميته السفلى، يبتدي صعودا. صمام السحب هيقفل وصمام العادم هيفضل مقفول زي ما هو. المزيج اللي هو سحبه هنا بسبب الفاكيوم اللي هو الهواء والبنزين، طبعا كميه الهواء المسبوب بنسب مظبوطه مش بنسب عشوائيه. النسبه المثاليه اللي هي 14.7 الى 1، يعني 14.7 جزيء هواء الى 1 جزيء بنزين. البسم بقى هيبتدي يضغط والصمامين هيفضلوا مقفولين. هيتقفل دلوقتي صمام السحب زي ما حضرتك شايفين، صمام السحب قفل والصمام العادم لسه مقفول، والمزيج اللي هو موجود في المنطقه دي هيبتدي ينضغط بفعل المكبس او البستم. كده المزيج هيبتدي ينضغط او الخليط ده ينضغط والبستم هيطلع هنا. طبعا احنا قلنا هنا اعلى نقطه ليه اللي هي الدي تي سي واخفض نقطه ليه اللي هي البي دي سي، بي دي سي اللي هي باتم ديد سنتر والتوب ديد سنتر. قبل ما يوصل للنقطة دي بعدة درجات طبعا محسوبة عن طريق الكمبيوتر، طبعا تقريبا هنا بس أنا يعني بقول مثالا هتجيله شرارة من البوجيه عشان يولع المزيج الموجود هنا اللي هو الخليط ده. طب وليه ما ولعش في المنطقة دي؟ هو ولع قبل ما يعني بيستم قبل ما يوصل للمنطقة اللي فوق دي تجيله شرارة عشان يسمح للمزيج ده إنه ياخد وقته في الاشتعال. طبعا الدرجات دي بتختلف حسب نوع الموتور، بتختلف حسب نوع البنزين، بتختلف حسب سرعة العربية، بتختلف حسب دوستك للبنزين. طبعا النسبة يعني توقيت الشرارة ده بيتحكم فيه اللي هو اليونت كنترول اللي هو الكمبيوتر العربية. طبعا احنا لسه في شوط الانضغاط او شوط الكمبريشن. البيستم هيبتدي يطلع فوق. اول ما وصل فوق احنا قلنا طبعا قبل ما يوصل كام درجة الشرارة هتجيله. هنا بقى يحصل حريق بسبب الشرارة اللي اتولدت من البوجيه. حريق هيولع ايه؟ البنزين والهواء الخليط. نسبة الخلط بتاعه 14.7 الى 1، يعني 14.7 جزيء هواء جايين من الانتيك فالف الى 1 بنزين. طبعا شوط هيبتدي بقى دلوقتي. طبعا احنا خلصنا شوط السحب وخلصنا شوط الكمبريشن، هيبتدي دلوقتي شوط الباور اللي هو الشوط اللي احنا بنستفيد منه. الشوط هو المحرك الاساسي للموتور. طبعا بعد ما جت الشراره هنا الغازات بقى هتتمدد بفعل الحريق اللي حصل في المنطقه دي. القوه اللي صدرت هنا بسبب الحريق هتجبر البستم ان هو ينضغط للاسفل. تمام، هو ده الشوط احنا بنستفيد منه. هتجبر البستم ينضغط للاسفل. بنفس اللحظه دي نواتج الاحتراق الموجوده هنا غازات كتير قوي اللي هو العادم. اول ما البستم هينزل تحت وهيبتدي يطلع تاني هيبتدي معاه الشوط العادم. صمام السحب مقفول وهيبتدي بقى الصمام العادم يفتح يخرج العادم عن طريق الاكزوست مانيفول عن طريق الشكمان الى خارج العربيه خالص. طبعا زي ما شايفين كده ادي صمام العادم فتح وهيبتدي يتخرج ايه العادم اللي موجود في المنطقه دي. نتفرج على فيديو توضيحي اكتر دلوقتي. طبعا احنا زي ما قلنا عندنا الشوط الانتيك، عندنا الشوط الكمبريشر، وعندنا الشوط الباور، وعندنا الشوط الاكزوست. هنا بقى هنشوف بشكل عملي. راقب معايا هنا. بص الهواء والبنزين اللي هو طبعا هنا بيخش هواء وبنزين الاثنين مع بعض خليط، ما بيخشش لا هواء بس ولا بيخش بنزين بس. طبعا احنا بنتكلم عن موتور التنفس طبيعي غير بقى غير بقى الموتور الانجكشن او موتور الجي دي اي. هنا هيخش الهواء والبنزين الخليط في المكان ده في غرفه الحريق بفعل طبعا هو دخل هنا بفعل الفاكيوم. يعني بفعل فاكيوم يعني الشفط، بفعل الشفط يعني البستم نزل لتحت عمل هنا فاكيوم فشفط الهواء والبنزين. صمام السحب مفتوح، صمام العادم مقفول. اول طبعا بعد ما دخل الخليط هنا اهو هيبتدي بقى صمام السحب هيتقفل ويبتدي بقى الخليط ده ينضغط بفعل المكبس. راقب. طبعا اول ما المزيج ده انضغط ارتفعت درجه حرارته، وقبل ما يوصل بكام درجه في المنطقه دي هتجيله شراره. طبعا توقيت الشراره ده بيجي عن طريق الكمبيوتر العربيه. طبعا احنا كل شرحنا عربيات الانجكشن، يعني في عربيات اقدم من كده كان عن طريق الديسبراتير اللي هو موزع شراره. كل كان طريقه ميكانيكيه بحته، ميكانيكيه كهربائيه، ما كانش فيه تدخل اي الكتروني. دلوقتي العربيات كلها اتطورت وبقى شمعه الاحتراق دي يعني توقيت الشراره بتاعها بتاخدوا الامر بتاعها من عن طريق الكنترول يونت عن طريق الكمبيوتر. هتجيله بقى شراره في المنطقه دي تولع المزيج الموجود هنا اهو. هنا بقى حصل اشتعال فجائي ولد بقى طاقة عالية جدا. طبعا الغازات اللي جوه دي اتمددت فبقت ضغطت على البستم. فهو ده اسمه من اسمه كده اسمه شوط الباور او شوط الحريق او شوط القدرة. هو اللي بيجبر البستم للنزول تحت. هو ده الشوط الاساسي اللي احنا بنستفيد منه عشان يحرك الموتور، عشان يحرك العربية من مكانها. زي ما حضرتك شايفين كده. طبعا بعد ما اشتعل الخليط ده هيتولد ايه العادم. طبعا احنا لسه عندنا في شوط القدره عندنا الصمامات لسه مقفوله. حصل الحريق ولد عنه عادم، فالعادم ده لازم يخرج عشان يبتدي الشوط جديد. يعني احنا قلنا كده شوط السحب دخل هواء وبنزين، بعد كده شوط الضغط الاثنين مقفولين ضغط الهواء والبنزين، بعد كده جات له شراره اشتعل الهواء والبنزين. بعد ما اشتعل واستفدنا من الطاقه ونزل البستم وحرك الكرنك هيبتدي بقى الشوط العادم. هيخرج بقى العادم اللي احنا مش عايزينه ده. هيفتح الصباب العادم والصمام
السحب لسه مقفول. هنا بقى صمام العادم فتح، هيخرج العادم من هنا، البستم يطلع لفوق، بيزق العوادم دي بيطلعها عن طريق صمام العادم اللي هو الاكزوست فالف. واول ما صمام العادم ده هيقفل، صمام السحب هيفتح ويعمل دورة جديدة في نفس اللحظة. يعني ده هيقفل وده هيفتح في نفس اللحظة، يعمل دورة جديدة، يعمل 4 أشواط جديدة. ده هيقفل وده هيفتح تاني. نشوف مقطع بعيد كده عشان توضح الرؤية. ادي سحب، قفل، ضغط، شرارة، قدرة، باور، عادم، خرج العادم، خد سحب تاني، وهكذا. وكده وصلنا لنهاية الفيديو. أرجو يكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا للمشاهدة.